ليه؟ ليه؟ ليش حزينين وانا حي؟ والله عم فكر، صار لكم نص خبرة، اتركوني عم فكر. صبرا كمان كم يوم، على فكرة أيام بتفصلنا عن صبرا، هذا الشغلة اللي انتم ما بتعرفوها. شو اسم عطرك؟ والله أنا كل فترة بستخدم عطر، هلا في عندي هذا العطر. كتير لذيذ. حفلة أمريكا والله في هيك مشروع عم ينحكى فيه إن شاء الله. عبود تصويت جوي وورد ما وقف. ايه سمعت هيك شي، ماني خايف عليكم. صفر صفوري ولا اخضر؟ اخضر اخوي اخضر، انا زلمة قد كلمتي، بس بحب الاصفر كمان، لا الكذب. وين الإضاءة؟ ما في إضاءة. طيب ليك مالكم شايفيني؟ والله كان في مباراة لريال ما كنت بعرف. طيب عندك علم انه انا حماداتي بيتركوا حتى مباراة ريال وبرشا وكلياتهم بيجوا بيحضروني عادي. شي slippers على الاخر يعني. كائن برشلوني اخوي، انا من كم يوم عرفت انه ميسي ماله طابة، وكنت مفكر كريستيانو رونالدو قصدهم على المرمى، يعني ما بفهم بالطاولة. شيلني من العالم قد ايه بتدفعي؟ لك اخوي، لك اخوي. والله اصفر صفوري احمر حموري، شو ما عملت انا حتسامحوني، صرت حافظكم. بس حكي تجوا بترمولي 15 وحدة بكرهك، على تنتين كرهانتك، على مدري شو، اخر شي ما بصير شي، مستحكمكم يعني. احكي لبناني والله ما كثير بتنجح معي هي صراحة، بحاول بس انه بعرف ما بعرف شي. هلا بتلبسوني بنطلع explore وبننشمس، مالي خرج هلا، لا الاضاءة منيحة ولا شكل منيح ولا شي رايق لحتى نطلع explore مرة تانية ان شاء الله. تربوني مثلا. لك تربقني يا ابو الريك. اشواق يا اخي، اشواق. صبران، بدكم صبران؟ لا لا مو هلا، مرة تانية. حسون، حسون بلبن اللي مشتاق له لعند طحطح، أخوي الغالي. هل يوجد حب في قلب فيصل؟ لا. ومو قريبا. أنا زلمة بايس التوبة. ها خلصت. أكلت كفوف عاطفية بحياتي لحتى تكفكفت كفكفة لم يتكفكفها أحد من قبل. حبيبي يا عزام، ألف مبروك المسلسل يا حبي. إلا إذا لقيتوا شي كنة لإلكم حلوة، خلص أنا آمين، ما عندي مشكلة صراحة. بدي اتجوز. لا غيرت رأيي، خايف تكون أمي بال live. آخر شي حردت لأنه قد ما قلت لها زوجيني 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 وعم بتنيم الموضوع، آخر شي حردت لأنه خلص أنا ما عندي اتجوز. هلا شافتني قالت لي شو بدلت رأيك؟ لك يا أخوي أنا في بقلبي حب واحد، الحمادات. مبسوط معه، مبسوطين معي، لا بضايقوني ولا بضايقون، بنكدوا علي شوي شوي شوية نكد، بس ما كتير، مقدور عليهم يعني. الأستاذ ناجي الحبيب، أشواق والله، دخيل ربك يا حب. واحد مثلك cute. ايه انتو بتنكدوا، يعني انه الناس شايفة، ما في داعي افضحكم، يعني فاضحين حالكم لحالكم. حدا يفوت لعند فنان المفضل بيقول له بكرهك وبنكد عليه بهي الطريقة هاي. سرب علاماتكم هلا، وحياة امي بعملها لحد يجربني. انا اللي بيقول لي بكرهك ما حرد عليه وما حقول له حب وحنان، وخلص ححاربه وححطه بال black list. خلص انا بعرف اتفاهم معه. ها بنحبك. هاي شمس بعتقد، ما اسمها شمس، ما يقبرني الله شمس، يقبرني ربك. خلص اتفقنا انا وياك، صرنا اصحاب. جماعة فاصلين. جاد خليكم. ما عم يعبروني أنا، حتى المطعم ما عم يعبرني. شو هالحياة، شو هالهامش هاد، شو هالحياة السيئة هي، شو هالخزان أحزان لك أخي. اللهم أنت ربي. okay okay wait, thank you. الفقراء. حب حنان، حب حنان تقبروني. تعرف اسامي حماداتك كلهم تقريبا bro. Hello, good evening. Can you give me one steak, please? Well done, very well done. With mushroom sauce. Yes, fries. Ketchup. Yes. And ice. 3109. Cash, cash, cash. Okay, thank you. Thank you. عيب. ومخلل، كان بدي له مخلل بس ما طوعني قلبي يتسأل عليه صراحة. صوص، مو صوص، صوص. اخوي جاي من الميدان انا. شرفكم لتصمموا عليها هاي. معقول يعني الناس يفتحوا ال explore تلاقوا يلاقوا تصاميم على طلبية اكل؟ طيب يا اخوي اصلا هو هندي، والله هندي. اذا قلت له حكيته انجليزي 100% اصلا ما هيفهم علي. هذا اسمه English بطعم الانديا، يعني هو English مؤندى، نتفاهم مع بعض. والله ما بتستحوا. كنت جوعان وقلت لحالي خلص خليني اوصي معهم بين ما يجيبوا لي الاكل بكون خلصت ال live وحياة سعيدة. مستغلين انانيين مشان المحتوى، بتستغلوا كل شيء كرمال المحتوى. ماشي، علي الطلاق بعد ما نزل صبرا، اذا ما بغيب عنكم 5 شهور ها عيبكم علي. ماشي ماشي يا شوية حمادات. قلنا اسامي الحمادات اخوي، يعني هلا انا اكيد حافظهم، هن كلهم كم مليون يعني ما لهم كتار الحمادات. يعني شبك شبك اخي، خداي خلق وبدك تستلبسني. طب ما عندك تسلاقي غيري. اخوي انا والله انسان وحيد وخزان احزان، وجاي افتح live نتسلى انا وياكم، اخبركم اخبار لذيذ وتخبروني اخبار لذيذ. بتسالوا علي ليه؟ يا دمي عيب. احكي لنا قصة قبل النوم. حلو حلو. هذا يا سيدي كان في واحد أول حرف من اسمه الشامي. إذا بدكم أول حرف من اسمه بدق عبود الشام. حلو. كان عنده هيك شلة حمادات زهران، أول حرف من اسمه حمادات، وإذا تكون بدقة حمادات الشامي. هي إذا عم نحكي بس عن أول حرف من اسمه. هذا يا سيدي هو شو بيعمل؟ بيفتح معهم لايفات، بيسليهم وبيحبهم وبيحبوه وكل شي لذيذ، بس هن بيحبوا ينكدوا عليه. ليه؟ قولوا لحالهم هذا الزلمه لا له متجوز ولا له خاطب ولا عنده بنت بحياته، إيه ما عنده جرعات نكد يومية، بنعوض له نكد نحن، يعني ما عنده نكد الزلمة بنعطيه نكد. بفوتوا لعندي بفتح الخاص، أنا بكون غايب لي أو 17 ساعة مثلا نايم، ما حدا سائل عني، مريض مثلا. بفتح الخاص بكون ناطر انه اشتقنا لك، انه مثلا اخوي طمنا عنك، لا بلاقي تفه كرهانتك لانك غايب عنا. ثواني تفهم، مش هيك، في غلط. واحد بيكتب له انه فيا فناننا الحبيب مشتاقين لك غايب عنا. هيك عادة يعني، هيك الدنيا بتمشي بالعموم. انا لا كرهانينك لانك فتحت live ونحن نايمين، انه مش لانه يقبرني فتحت live نحن ما كنا موجودين فتحنا live تاني، لا انا كرهتك لانك فتحت live وانا نايمه. تقبروني حقكم علي صراحة، لا صراحة الحق معكم، انا كان لازم ناخذ موعد مسبق كلياتنا ونتفق مع بعض عشان نفتح live. ها؟ انا رخيت لكم الحل، صح صح، بس بحبكم، بحبكم وعم نعلم الناس ونورجي الناس انه علاقتنا مختلفة عن اي علاقة بالعالم. معلش، بس بحياة امكم مو قدام الناس، عيب عيب شوي كرهانتك وتفه. يعني انا امي هداك اليوم فات قال ليش لك يا مو ليه الكل عم ببزع عليك؟ قلت لها امي والله بيحبوني هن هيك بيحبوا يمزحوا معي. قال ايه لك يا مو بس خالتك فكرت الناس كرهانتك. قلت لها ليه هن يعني لانه عم يكتبوا لك كرهانتك؟ قلت لهم ايه يا مو خبري خالتي انه هن بيحبوني ما عندهم مشكله. قال لا لك يا مو ما هن عم بيقولوا لك تفه. قلت لها امي الله يعزك يعني، طيب بس هن هيك هيك بيحكوا. فبدنا نقنع اليامو وبدنا نقنع خالتي انه كل الامور بخير، وهي لغة الحب فيما بيننا، نحن هيك بنعبر مع بعض. فهيك بيرضيكم انا امي تدق لي تقول لي ليش الكل عم يبزع عليك؟ بيرضيكم؟ هذا كلام؟ ها هي قدام 6600 وإنسان حمادة. يا حمادات يا حقانيين، احكوا لي هل يرضيكم هذا الكلام؟ لك عيوني للدوز عمي، عيوني للدوز والعتق. انه لك هدول متابعينك مو نافعين لك يا مو. تعا جوزك بنت حمات عم محمد عمك خالة أبوك، تعا جوزك، حماداتك مو نافعين. شو بدك ناس عم تنكد عليك وعم تسبك. تعا جوزك خلص اقعد بالبيت، بطل هالشغلة لك يا مو، بطل هالشغلة شو بدك فيها؟ بس انه هي لغة حب، انا بفهمكم، بس انه خلص، طب ما خلص ابوس ايديكم، طب تتفاهم، طب اخوي بسرب لكم. يا الله يا الله يا الله، شو عبالي التقي فيكم بالحفلة. لا لا، شو وزلكم كروت VIP؟ بيقعد هبات الحجة سرقوه. انه تخيلوا بكره امهات البشريه كلها قاضين اولادهم انه شو والله سرقت ذهباتي واشترت ticket لحفله الشام. اوعكم اوعكم تفضحونا بين الاربعه. خلص نوزع تيكتات هيك خاصه، معلش مجانيه للحمادات المرتبين اللي ما بيكتبوا لي كرهانتك من وش الصبح. وتفه كرهتك. عبود انت cute، احترمي حالك. انا قصدي احترم حالك. يا الله يا الله ما احلى. لا لا هي ما بتقطع. انتوا هاد كلامكم؟ هي روح اتجوز. ها انتوا اخر ما تبقى لي وتخليتوا عني. bye. هاد كلامكم؟ هي ما بتغيروا الخطة؟ لا. طيب. اخوي طب استنوا لاتجوز بعدين العوني. لا. طيب. حمادات لا تستحي، وإن لم تستحي فافعل ما شئت. عادي. اجيت خلص اجيت، مش حكمل حردان. عيب بس والله عيب، والله العظيم عيب. ما فيني اقول هيك، بعرف بعرف محور الكون انا، بس لا تقولوا لحدا اني محور الكون. ما كنت حابب صارحكم اني محور الكون، بس هلا انتو جبرتوني صارحكم. هي معلومة حصرية ما كل الناس بتعرفها، بس بصراحة انا محور الكون. خلوة بيناتنا. بس بدي اخبركم معلومة حلوة بيناتنا، مش كتير بيناتنا يعني، عادي فيكم تخبروا شوية عالم. في فترة حتجي بس بلش حفلات، و لأن أنا أخذت القرار مشان الظهور الإعلامي والحفلات، مش كتير حتشوفوني هون بهذا المكان، لايفات وعلى ال stories وعلى الخاص وهيك. فعم حاول أقضي قدر الإمكان وقت معكم هلأ، لأنه مش بإيدي بعدين حيكون إنه مش ما حيكون في عندي كتير وقت إنه أفتح لايفات وأكون هيك موجود عم نحكي. حيكون كل وقتي عم جهز حفلات أو مقابلات أو عم جهز لكم أغاني أو عم صور أو so. هاي الفترة اللي نحن فيها هي مثل مرحلة انتقالية. هلا نحن موجودين قراب من بعض، وأنا ما كتير عندي ضغط حاليا بالفترة الحالية إني عم جهز لكم على هذه، بس إنه لا مش عم ودعكم كنه، بس إنه قصدي مش هالقد حيكون الموضوع، يعني مش هالقد. حسوا الغياب شوي، تستاهلوا. حبيبي يا دوز. بعرف انه حتضلوا تدعموني وتحبوني، وانا مبسوط اني قادر اعطيكم كل هذا الوقت بالفترة هاي. عم نتفاعل مع بعض وعم نتواصل مع بعض وعم نكون موجودين على اللايفات. مثل أي فنان بمرحلة ما بيكون عنده وقت يتواصل مع جمهوره، بفترات معينة ما بيكون قادر يتواصل مع جماعته. فبس وهي الفترة ما كتير بعيدة، يعني من هون لفترة حيكون كتير كتير نادر التواجدي. اعتبروني انتو. بتصيروا كل ما اشتقتولي بتشوفوني بشي بودكاست، بشي مقابلة، بتحضروا حفلتي، ما بعرف. ليه نكتو؟ وأنا بحبكم. كان فيني اخلص دخان بضيقة. لا والله ما فيني بلاكم، لا والله، ليه الكذب حبيبي يا عيسى؟ لا خلص، أنا هلا خلص وقت الحكي، صرت بتابع شو عم تحكوا. في معلومة خطيرة جدا، مش عن الفن، على الصعيد الشخصي، ما بعرف ما مدى سوءها، بس خبركن إياها. بس حخبركن إياها قريبا، مش كتير منيحة هي الخبرية، بس حخبركن إياها قريبا. كنت مأجلها شوي، شويتين ثلاثة، بس هلا صار يعني قرب الوقت بدي أخبركن إياها. مو هلا، مو هلا، جاي وقتها هيك، بس حس حالي اني انا مستعد نفسيا ومعنويا اني اخبركن، حخبركن. و مش sorry ما حتكون كتير منيحة إلنا كلياتنا، بس لازم تعرفوها عاجلا أم آجلا يعني. ممكن شي يوم تمثل. كل مشاكلي بالحياة اني ما بعرف مثل. ما بعرف، يمكن إذا مثلت شي عايشه فهيك بيبقى مو تمثيل. عبود بلش ارتحنا على ال live، حسيت انه هلا حشغل غنية خزان احزان لاي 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 مثلا، عرفتوا؟ واقعد اخبركم قصص. مش قصة اترككم، بس اتركوا له وقته، اتركوا له وقته، ما عليه هيك. بس ان شاء الله يجي وقته وحس حالي اني انا مستعد اطلع احكي لكم هذا الشيء حالكم اياه، ولازم انتو تعرفوه. عم حاول اقرا قدر الامكان الاشياء. يلا في أحلى، والله في أحلى. ناطر يجي الأكل سكر، جوعان. ريال مدريد فاز، مبروك. مين ريال مدريد؟ لا عم بتسأل، والله عم بتسأل. زهقت منه؟ أبدا، بالعكس بالعكس، عم بقرا تعليقاتكم. مو بدكم تعرفوا لين حفظت؟ يلا فترة صغيرة. ما برجل، انا ما برجل، واذا وجدت ارجيله برجل حامض ونعناع. دخن بس مش لوقت طويل، مش بإيدي يعني. لا سلامتكم. لك صعيب ما حفظتني، لك ما حفظتني، لك بشرفك أنا من سنتين ولا 3 ولا 4 تغيرت شي؟ مو هذا أنا، بس نحفت لي أبو 60 كيلو، بس ما تغير شي تاني. هذا أنا، وبنفس الدخان وبنفس الشخصية وبنفس الحكي وبنفس الاكتئاب وبنفس الفرح وبنفس القفلة. أنا زلمة ما عهد حالي ضل أنا. هذا الشي بفشلني، هذا الشي بنجحني، هذا الشي ما بعرف. أنا عندي ثقة تامة إنه الله بعث لي هالمحبة والنجاح لأني كنت أنا وما مثلت. كثير انتقادات اجت انه يا اخي ما فيك تعمل هيك هلا انت وبهي المرحلة، ما فيك تعمل هيك وما فيك تعمل هيك. لا، فيني اعمل، لانه الناس حبتني هيك. اخي اذا الناس حبتني هيك ليش ما فيني؟ طلعت قريب من الناس، لا بقوم بسشور شعراتي وبظبط حالي وبطلع بهي الحياة المثالية، ولا معيشكن حياة الزلياردير. ايه والله صار بدها، شكله مطول اكل. يلا طولنا ال live اليوم هيك نسردها، يمكن لانه ما بعرف قلت لكم بدنا نغط الفترة الجاية. انتبهوا حالكم، ضلكم بخير. كثير تعبت على الأغاني الجاية، فإن شاء الله حتكسر الدنيا مثل ما تعودتوا علي. تحبوا حنان. Bye.